كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم وينعاد علينا بالخير يا رب. والنهاردة فطار جديد من فطار رمضان. الراعي الرسمي للعزومات في رمضان هو المحشي والبط. هي جاية متأخرة عندنا شوية. الكل عمل أول يوم محشي وبط، احنا عملناه في تاني أسبوع في رمضان. ومن غير يغي كتير نبدأ في الطريقة والتفاصيل. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس. ونبدأ في فيديو النهاردة ونقول بسم الله. اول حاجه معايا الكرنبايه القمر دي، هنضفها كويس اوي وهقطعها. بشيلها ورقه ورقه وبعدين بشيل العروق دي وبقطعها كده نصين. وبيكون معايا حله على النار فيها ميه بتغلي، بنزل عليها بمعلقه من الكمون وطبعا معلقه من الملح. وهبتدي انزل بالورق كده، ورقتين تلاتة كده مع بعض، هبتدي اسلقه زي ما انتوا شايفين. والورق طبعا ما بيتهريش قوي، يعني يدوب يدبل معايا كده ويستوي. لما يوصل معايا كده هبتدي اشيله وانزله في مصفى بالشكل ده كده. وهبتدي اعمل باقي الكمية لحد ما اخلص معايا كل كمية الورق. وبعدين بعد ما بسلقه بقطعه، بيكون معايا بالحجم ده كده، تقطيعة كلها مقاس واحد زي ما انتوا شايفين كده. قطعت كل كمية الورق بالمقاس ده. وبعدين بعد ما قطعت معايا الورق هبتدي نعمل خلطة المحشي. الاول معايا بصلتين كبار، هبتدي افرمهم كده ناعم في الكبة كده زي ما انتوا شايفين. انا عامهم كويس قوي في الكبة لحد ما يوصلوا معايا ان هما يتفرموا ناعم كده. وهقول لكم دلوقتي هنعمل ايه بكمية البصل دي. هبتدي اضيف على البصل معلقة صغيرة من الفلفل الاسود ومعلقة صغيرة من الملح. وهفرك البصل كويس قوي بالملح والفلفل كده زي ما انتوا شايفين. وهقول لكم دلوقتي هنعمل ايه بكمية البصل دي. اول حاجة معايا هنا بطاية قمر كده زي ما انتوا شايفين. هبتدي اجيب خلطة البصل اللي احنا عملناها وهبتدي افرك البصل اللي عملناه بالفلفل الاسود والملح في البطاية كلها من بره ومن جوه. هبتدي افركها كده كويس قوي من جوه ومن بره ومن تحت الجلد وبين الوراك. هعمل لها مساج كده بالبصل او بالمرتة اللي احنا عملناها دي كويس قوي. هدخل البصل في كل مكان فيها كده، كل الاماكن هدخل فيها كده المرتة اللي احنا عملناها. وبعد ما خلصت كده هسيبها في التتبيلة دي او في المرتة دي تقريبا ساعة. صدقوني بتفرق قوي في الطعم. وهركنها على جنب ونبدأ في خلطة المحشي. معايا الاول الفرشة اللي هحطها كده للمحشي. بعمل طماطم وفلفل، ودي العروق بتاع الخضرة اللي احنا بنحطنيها على المحشي. بتدي طعم حلو قوي للمحشي وريحة كمان، ريحة المحشي بتقلب الدنيا. هحطها كده في ارضية الحلة واحط فيها الطماطم والفلفل. اغطي كل ارضية الحلة بالخلطة اللي احنا عملناها دي او بالفرشة اللي احنا عملناها دي كده زي ما انتوا شايفين. هنعمل بقى خلطة المحشي مع بعض. معايا رز مغسول ومتصفي كويس قوي، هحطه كده واحط عليه باقي كمية البصل اللي اتبقت معانا من المرتة اللي عملناها بالملح والفلفل. هضيفها كده للرز. وبعدين هضيف تسبيكة المحشي، التسبيكة اللي عملناها قبل كده في تفريزات رمضان لو انتوا فاكرينها. هضيفها معايا كده للرز. التسبيكة دي انا جبت بصل دبلته على النار وضفت عليه طماطم معصورة، وبعدين ضفت عليه خضرة المحشي اللي هي كزبرة وبقدونس وشبت. وبعدين لما بردوا غلفتهم في اكياس وحطيتهم في الفريزر. بطلعهم لما بعمل محشي ويكونوا جاهزين.
هبتدي اضيف البهارات بتاعتنا: ملح، فلفل اسود، كمون، كزبرة، بهارات محشي، بابريكا، معلقة صغيرة بودرة توم. واخر حاجة هضيفها لخلطة المحشي، انا بحب اضيف خضار كده فريش او خضرة فريش، اللي هي كزبرة وشبت وبقدونس، غير الخضرة اللي انا ضفتها على الصلصة، بتدي كمان طعم حلو قوي للمحشي. وهبتدي اقلب الكلام ده كله كده مع بعض لحد ما يتخلط معايا كويس قوي. وبعد ما خلطتهم كويس قوي بالشكل ده، كل المكونات بتاعه الخلطة كده مع بعض، كده خلاص خلطة المحشي بقت جاهزة معايا. اخر حاجة هضيف 3-4 معالق كده من الزيت، بيخلي الرز معايا مفلفل وكمان بيدي لمعة حلوة للرز. وهقلب بقى كل ده مع بعضه اخر حاجة، وهبتدي بقى نحشي المحشي مع بعض. وبعد ما جهزنا خلطة المحشي وخلاص هنبتدي نحشي المحشي. قبل ما نعمل كل ده هنبتدي نسلق البطة. معايا حلة على النار، هحط فيها معلقة كبيرة من السمنة، وبعد ما تبتدي تسيح معايا هبتدي انزل فيها كده بالبطاية. كده خلاص السمنة كده ابتدت تسيح معايا وسخنت كويس، هبتدي انزل فيها كده بالبطاية معايا، تاخد تشويحة كده في الاول. هنزلها كده على الوش في الاول، تاخد تشويحة وصدمة كده مع السمنة، وبعدين هبتدي اقلبها على الناحية التانية، تاخد تشويحة برضو صدمة من الناحية التانية، تشويحة بسيطة. انا مش عايزاها اشوحها كتير عشان البصل اللي عاملة بيه البط ما يتحرقش معايا. كده اديت لها تشويحة على الوش الاولاني وقلبتها. هبتدي اضيف عليها البهارات بتاعتنا: ورق لورا، حبهان، فلفل اسود، مش بحط غير كده، مش بحط اي حاجة تانية على اللحوم غير هو الورق لورا وحبهان وفلفل اسود. اي حاجة تانية بتضيفيها بتغير طعم الشوربة. وخلاص كده هبتدي اضيف معايا مية سخنة او مية بتغلي، وهغطي عليها واسيبها تستوي. اول ما تغلي معايا كده هدي عليها النار واسيبها تستوي معايا. كده خلاص استوت معايا تقريبا 3/4 سوا. هضيف الملح، طبعا مش بضيف الملح في الاول عشان ما تأخرش معايا في السوا او تغيب في السوا. عشان كمان هبتدي اسقي المحشي بالمرقة اللي عملناها للبط. 10 دقايق كده بعد ما اضيف الملح هبتدي اسقي المحشي بالمرقة اللي عملناها للبط. كده خلاص المحشي حشيناه وبقى شكله قمر كده، وخلاص سقيته بالمرقة بتاع البط. هبتدي اضيف عليه طبق صيني كده عشان المحشي ما يفكش معانا وهو بيغلي، وهحطه على النار يستوي. اول ما يغلي معايا هدي عليها النار واسيبه يستوي. وكده العزومة بتاعتنا بقت جاهزة. شايفين المحشي معانا استوى وبقى قمر ومفلفل وطعمه كمان حلو قوي. وكمان البطاية معانا استوت وبقت باللون التحفة ده. شايفين المحشي معايا مفلفل ازاي. وعلى فكرة البطة دي كتير سألوني على سر اللحوم اللي بيطلع ازاي معايا باللون ده، سواء البطة او الفراخ او الحمام. انا بعد ما بتستوي بحطها في الفرن، بس قبل ما ادخلها الفرن بدهنها بمعلقة من اللبن. بدهن البطة او الحمام او الفراخ بفرشة كده بمعلقة من اللبن، وادخلها الفرن بتاخد معايا اللون القمر ده. وشايفين الشوربة معايا قد ايه لونها جميل وبيكون طعمها حلو قوي. الشوربة او اللحوم عموما لما بنيجي نسلقها ما نزودش في البهارات عشان الشوربة معانا تطلع باللون الحلو ده. والبطاية بقت قمر معانا بعد ما طلعت من الفرن. ودي كانت عزومة النهاردة. يا رب فيديو النهاردة يكون عجبكم، ولو الفيديو عجبكم هقولها لكم تاني: ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس،
وتعملوا لايك للبيج ولايك للانستجرام. ولو الفيديو كمان عجبكم افتكروني بدعوة حلوة، واشوفكم في فيديو جديد وعزومة جديدة، والسلام عليكم.